ووصفتنا اليوم هي soupe ديال البروكولي. هاد الشوربة هادي راه ما كيجيش فيها نهائيا المذاق ديال البروكولي، مع كتكون فيها حتى الخضرة كتجي لذيذة. جربوها، نبدلوها هكا شوية على الحريره والحسوه، نحاولوا هكا ندخلوا les soupes في الفطور ديالنا. كذلك كناخذ هنايا كوكوط اللي كندير فيها معلقه ديال الزبدة، زيت زيتون، وكندير هنا بورو، بصله صغيرة حتى هي قطعتها مربعات صغيرة مع الثومه اللي كنحطها هكا صينه. la soupe باش تجيكم بنينه شحروا الخضرة ديالكم مزيان. زدت هنايا خيزو وحده، courgette، عندي بطاطا حلوة وبطاطا عادية، البروكولي من بعد ما غسلته. وكما قلت لكم كنخليهم واحد الفترة مهمة وهما كيتشحروا ليا مع بعضياتهم. كنضيف فقط الملح والابزار في العطريه، وكما قلت لكم داك التشحار هو اللي كيخلي داك la soupe ديالكم تجي بنينه. اخر حاجة درت هي قبطه ديال المعدنوس وكنروي وكنخلي الخضيره ديالي طيب على خاطرها. يمكن لكم ديروها هكا غير في طنجره، ماشي بالضروري في الكوكوط. من بعد ما طابت ليا الخضرة كنطحنها بهذا ال mixeur ولا ديروها في الطراب ديالكم الكهربائي حتى تطحن لكم. كما شفتوا انايا la soupe ديالي كانت عاقده فكنخففها بالحليب، كندير تقريبا واحد جوج كيسان ديال الحليب، vraiment كيزيدوا يبنوا لكم la soupe مع جوج المعالق كبار ديال الجبن كريمي، اي جبن كتفضلوا. صافي كنخلط داكشي عاوتاني بال mixeur. واخر اضافه كنضيف هي الكريمة. الا ما كانش عندكم اكتفيو بالحليب فقط، غير هي الكريمة كتزيد تبن لكم la soupe. كنخليها تطلع فيها الغليه، وها la soupe ديالنا وجدات، شربوها بصحة.